പ്രിയപ്പെട്ട സഹോദരന്മാരെ, ജലാലിയ റാത്തി ഷെയ്ഖ് അബ്ദുൽ ഖാദിർ ജിലാനി ഖദ്ദസല്ലാഹു സിറഹുൽ അസീസ് ആഘോഷങ്ങളുമായി ബന്ധപ്പെട്ട ദിക്റുകളാണ് അധികവും. അതുപോലെ മറ്റു ദിക്റുകളും അനുബന്ധമായ കാര്യങ്ങളുമൊക്കെ ചേർത്ത് അൽ-അല്ലാമത്തുൽ അറൂസിയ, ഇമാമുൽ അറൂസ് എന്ന പേരിൽ അറിയപ്പെടുന്ന ഷെയ്ഖ് തൈഖ സയ്യിദ് മുഹമ്മദ് മാപ്പിള ലബ്ബ അലി സാഹിബ് വലിയുള്ള കിഴക്കരെ അവരാണ് ഈ റാത്തീം ക്രോഡീകരിച്ചിട്ടുള്ളത്. നമുക്ക് ഇത് നടത്താനുള്ള ഇജാസത്ത് ലഭിച്ചതും അവരുടെ മകനായ വലിയുള്ളാഹി വലിയ ഷെയ്ഖ് നായകം തൈഖ അബ്ദുൽ ഖാദിർ അലി സാഹിബ് വലിയുള്ള അവരുടെ മകൻ ഷെയ്ഖ് തൈഖ അഹമ്മദ് അബ്ദുൽ ഖാദിർ അലി സാഹിബ് വലിയുള്ള അവരുടെ മകൻ ഷെയ്ഖ് തൈഖ ഷുഐബ് അലിം അവരിലൂടെയാണ് നമുക്ക് അവരുടെ ലഭിച്ച ഒരു ഇജാസത്താണ് ഒന്ന്. മറ്റൊന്ന് കേരളത്തിലെ സയ്യിദുമാരിൽ നിന്ന് ലഭിച്ച ഇജാസത്തും ഏതായിരുന്നാലും അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല ഈ മജ്‌ലിസിനെ നല്ല നിലയിൽ നിന്ന് നമ്മിൽ നിന്ന് സ്വീകരിക്കട്ടെ. For the first time, with the blessings of Allah, we are doing this Jalaliya Ratib. It was combined by Waliullah al-Allamatul Arusiya, Imam al-Arus, Sheikh Tariqa Sayyid Muhammad Maapula Rabbi Alim Sahib from Kilakare. It was a great money. And we got the ijazah to do this majlis from Shuaib Ali Tariqa, son of Sheikh Tariqa Ahmad Abdul Qadir Alim Sahib, who is the son of വലിയ Sheikh Nayagam Tariqa Abdul Qadir Alim Sahib Waliullah. So inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala hopefully will grant us all our blessings related to this world and this world. Allah will make our dunya and akhirah inshallah blessed with the status of this majlis. Most of the dhikrs are related to Sheikh Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu Sirrahul Aziz. In one way we can say it is a dhikr for Sheikh Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu Sirrahul Aziz. In most parts of Kerala and Tamil Nadu and other states and in many parts of the world, this Ratib has been experienced as very fruitful and effective. Firstly, we read Fatiha and Dua. إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة آله وبيته وصحبه جميع الأنبياء والأولياء والشهداء كلهم أجمعين وإلى حضرة إمام العروس شيخ تيقى سيد محمد ماقبل ربع عليم صاحب ولي الله نظر الله مرقده وإلى حضرة المرحوم ولي الشيخ نائب تيقى عبد القادر عليم صاحب ولي الله نظر الله مرقده وإلى حضرة المرحوم الشيخ تيقى أحمد عبد القادر عليم صاحب نظر الله مرقده وإلى حضرة جميع المشايخ في سلسلة الراتبة الجلالية وإلى حضرات شيوخ من أجازونا. اللهم إنا نسألك أن ترحمهم وأن تبارك لهم وأن تبارك لنا ولجميع المسلمين وأن تبارك في هذا المجلس خاصة. اللهم اقض حوائجنا وحوائج جميع القاصدين لهذا المسجد لهذا المجلس ببركة هذا المجلس العظيم وبهذه النيات وإلى حضرات هؤلاء الشرفاء المذكورين وإلى حضرات جميع مشايخنا وجميع عبادك الصالحين وإلى حضرات جميع ساداتنا الذين أجازونا أيضا في هذا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم لا أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. رسول الله وفراق ربنا وانكارنا بعد القبول منا وبلغنا حوت نبينا سيدنا وسطونا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب ويا بني وامهاته وازواجه وذرياته وصحابته وقرابته والى حضرات الراجين والله الصالحين. اللهم ويا ارحم الراحمين الانبياء والاولياء والعلماء والشهداء والصديقين والصالحين والى شيخنا الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره الذي والى سلطان العارفين الشيخ احمد الكبير بن صالح قدس الله تعالى سره الذي والى حضرات الرؤساء اولياء الله تعالى وسائر مشايخنا خصوصا الى حضرات الله مشايخنا في جلاله الى حضرات المعلمين مشايخنا ومشايخنا وجميع عباد الله الصالحين. اللهم زد لهم شرفا على شرفهم وفضلا على فضلهم وكرامة تليق بآل بشرهم. اللهم اغفر لنا وعلى اهالينا وفي مجلسنا هذا من رضواتهم ومعلوماتهم وبركاتهم يا رب العالمين. اللهم والى ذوات الرؤساء ذاتنا واموات المسلمين. اللهم بحق عبادك لنا في كل امورنا في مجلسنا هذا. ربنا عليك توكلنا واليك نبنا واليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. امين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام